على خشم. على هشحم. يقول المستفيض احساس والمملي حياه، من بعد ما عانى من احساسه كثير، ما عاد شاف الا بصيص الامنيات، وما عاد حس الا بتانيب الضمير، مكذب اللي قاله وما فات مات، ومصدق ان الله معه والله كبير، على الطريق اللي يجيب الذكريات، تايه يدور حل ويدور مصير، وعن ضجة اللي ما يعرفون السكات لازم هدوءه، وامن ان الصمت خير، كلت عن احساسه جميع المفردات، حجم اللغة مقابل احساسه صغير، يا خاطري مالك ومال المقبلات، خلك في واقعنا ترى الواقع مرير، ما في يدينا شيء غير التضحيات، والتضحية خذلان لا جت حل خير، لا ضيقوا عليك فالاربع جهات، اصنع جهة وادهشهم وكمل مسير حلمك، اذا ما رافقه عزم وثبات مثله مثل الاسفار في ظهور الحمير، اظفر بذاتك في زمن فقد الذوات، واصنع لنفسك درب منقطع النظير، ترى اللي يمشي في قطيع لمعات لو انظره ستة على ستة ضرير، وشلون اخاف من العناء والنايبات، وانا انطح الدنيا بسيف بلا جفير، من شاف عمره مرحلة شاف الممات اتفه من هموم الغني عند الفقير. سلام يا سلام يا سلام، صح لسانك. الله يصح ابدانك ابو محمد. اول شيء انا رجيلي قصار وتشنقل، تسمحوا لي اتربع خذ راحتك.